الحمد لله رب العالمين. الحمد لله العزيز الغفار الواحد القهار، لا يجري عليه ليل ولا نهار، العالم بلا إخبار، المعبود بالقرآن والأذكار. اللهم خالق الأصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، اقض عني الدين وأغنني من الفقر وامتعني بسمعي وبصري وقوتي في سبيلك. اللهم هب لنا نفوسا راضية وصدورا من الهموم خالية وقلوبا بحبك صافية وأتم علينا العافية. اللهم إن نمت على ضيق فأيقظني على فرج، وإن نمت على حزن فأيقظني على فرح، وإن نمت على عسر فأيقظني على يسر. اللهم كن جبري حين أبصر، كن يقيني حين تعلم أني أظلم، كن نوري وهداي حين أسقط وأتعثر. اللهم لا تشغل بالي بما يغلب ولا قلبي بمن لا يرحم ولا وقتي بما لا ينفع، وكن لي وكن معي واجعلني بك أقوى وأغنى. اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر. اللهم قنعني بما رزقتني، اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لي بخير. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن بي رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري، اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري، ولا تقبلني بقلة صبر، ولا تحاسبني بقلة استغفار. فأنت الكريم الذي وسعت رحمتك كل شيء، فأنت الكريم الذي وسعت رحمتك كل شيء. اللهم إنك حسبي وولي وقوتي وضعفي. اللهم إنك أنت جابر كسري، اللهم إنك أنت جابر كسري وأنت من يطيب جرحي. لا تجعل حاجتي بيد أحد من خلقك واكفني بك عمن سواك. اللهم نسألك يا غفور يا رحيم أن تفتح لأدعيتنا أبواب الإجابة. اللهم لا تحملني من كرب الحياة ما لا طاقة لي به، وباعد بيني وبين مصائب الدنيا وتقلب حوادثها كما باعدت بين المشرق والمغرب. يا رب أعوذ بك من حزن يرويني وذنب يحبس فرحتي ومن هموم الدنيا وما فيها. اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه يا رب. اللهم أنت حسبي حين تضيق الحياة وأنت المنتصر حين يغلبني الوجع. اللهم أنت عوني ونجاتي حين أفقد الحيلة والوسيلة. اللهم إنا نسألك جبر الذنوب، اللهم إنا نسألك جبر الذنوب وتيسيرا في الأمور وبعدا عن كل خذلان وحماية من كل أذى وهداية منك في كل خيار. اللهم لا تسكن في قلوبنا إلا الحلال ولا الطال من الحال. اللهم اجعلني ممن أقبل تائبا فقبلته وسألك سؤله فأعطيته وشكى لك ذنبا
وفرجت وسترت ذنبه وغفرت. اللهم لا تدع في قلوبنا أمنية إلا وأحييتنا بقدرتك يا الله. وارزقنا توفيقك في كل شيء. اللهم افتح لنا طرقات الصعبة ويسر لنا أمورنا جميعا. اللهم اجعل لي لنفسي خيرا ولغيري نورا ولمن حولي أثرا طيبا. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر وغنى ليس بعده فقر وأمنا ليس بعده خوف وسعادة ليس بعدها شقاء. اللهم اختر لي طريقا يسعدني، طريقا لا يشقيني ولا يؤذي عني، طريقا ترضاه به ثم ترضيني به. اللهم لا تردنا خائبين وآتنا أفضل ما يؤتى عبادك الصالحين. اللهم ولا تصرفنا عن بحر جودك خاسرين ولا ضالين ولا مضلين، واغفر لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يورثون الجنان ويبشرون بروح وريحان ورب غير غضبان. اللهم اجعل قلوبنا تخشع من تقواك واجعل عيوننا تدمع من خشيتك. واجعلنا يا رب من أهل التقوى وأهل المغفرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين.